نعطيكم السر باش يخرج لكم الرفيس ديالكم معسل الطري ما يتفتتش. فضلا وليس امرا خلوا لي j'aime و commentaire باش يتفك عليا الحظر، وقولوا لي واش تسموه عندكم. الحاجة الاولى نحمصوا السميد، انا درت سميد متوسط من المستحسن، حمصوه مليح نتوما و la couleur اللي تحبوها. والتمر استعملت تمر، comme رانا في la saison تاع تمر من الاحسن شريو تمر، راهو يدير 40,000 هايلة. مسحتو نحيت له العلف ورحيتو directement parce que طري. ولا تقدروا ديروا الغرس ولا الغرس تاع البطانات تجيكم مليحة نقوها. نروحوا l'étape اللي تخلي لكم الرفيس تاعكم طري لمدة اطول. نجيبوا كاسرونه نحطوا مارغرين ديما اللي ما نستغناش عليها ني في طيابي ني في حلوياتي، بنتها بنت الزبدة. درت نص بواطه وزدت لها شوية، يعني بما يقارب 180 غرام، ذوبتها وفرغت عليها هذاك الغرس ولا التمر المرحي كيما راكم تشوفوا. تقعدوا فوق النار حتى الزبدة تشرب هذاك الغرس، تفرغوها في جفنه وتبداو تفرغوا عليها السميد. بالكو الغرس التمر يكون بزاف سخون، روحوا غير بالعقل، ديروا ب spatule حتى يدفى شوية وتبداو تخدموا بيديكم تعجنوها حتى تحصلوا على une pâte طرية بزاف. انا نحلها في الجفنه، درت خبزه داخل الجفنه كما كتدير امي الله يرحمها، وديروها مقيرطات كيما بكري. ولا ما حبيتوش ديروا خبزات تقدروا تشكلوهم des boules ولا تطبعوهم بهذاك ال moule تاع المعمول. انا الطروفه درتهم بهذاك ال moule باش يجوا شابين. ننصحكم ديروها لولادكم فيها سكر طبيعي وقولوا لي حبينا ولا ما حبينا.